L'intégrale entre 0 1 1 sur 1 plus racine x d de x. دونك اش تقول لك لو تيوريم؟ تقول لك هو يكون عندك الانتيغرال ديال جي ديال في دو اكس فوا في بريم دو اكس نزلت واحد ماشي مشكل، صح البارونتيز دي دو اكس شو كتساوي هذه الانتيغرال مثلا اونتر ا بي تساوي الانتيغرال اونتر في دو ا في دو بي ديال جي دو ايكغيك دي دو ايكغيك افيك ايكغيك شنو هي في دو اكس. ها هي التيوريم مزيان افيك دي كونديسيون تكون في دو كلاس سي ان ستريكتومون مونوطون وتكون جي ديفيني دو جي دون ار. جي هو فين غتحك في حيت في ديفيني من اي دون جي، دونك جي خاصها تكون من البداية ديالها سا مارش. الوغ حنا عندنا الانتيغرال ديال اف دو اكس دي دو اكس، خاصنا داك الانتيغرال نكتبو على شكل الانتيغرال ديال جي ديال في دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس، خاصنا نستار نكتبو على الشكل. الوغ كل كان عندنا الانتيغرال ديال 0 1 ديال 1 سيغ 1 بليس اكس دي دو اكس. هاد الانتيغرال شنو هو؟ شنو غيكون الانتيغرال نتر 0 1 1 بليس اكس لا ديريفيتي هي واحد، دونك هادي 1 بليس اكس بريم 1 بليس اكس دي دو اكس. دونك شنو هي هادي بريميتيف ديال ان، دونك هادي ان ان ديال فوالا 1 بليس اكس اونتر 0 1 وهي خرجت. ولكن المشكل شنو هو؟ هنايا عندي جذر اكس هنا عندي غير اكس، دونك يخلق لي المشكل هو الانتيغرال اونتر 0 1 هو 1 سيغ 1 بليس جذر اكس، هو اللي خلق لي البروبليم، هذا هو اللي خلق لي المشكل. الوغ ناخدو انا في دو اكس، لا خدت في دو اكس هي غاسين اكس، جي فيريفي هاد لي كونديسيون ديال التيوريم. اول حاجه واش في ابارتيان سي ان، اش تعني ابارتيان سي ان؟ ندير في بروميير اكزيستي كونتيني، هادي بعدا واش كونتيني؟ اول حاجه عندي في كونتيني عندي غاسين اكس كونتيني، دونك هادي دو كلاس سي زيرو اول حاجه حيت كونتيني. ثاني حاجه واش لا ديريفي بروميير اكزيست، عندي انا في بريم دو اكس شناهي لا ديريفي ديال غاسين اكس هي 1 سيغ دو غاسين اكس، دونك اكزيست. واش كونتيني؟ ها ديريفي كونتيني 1 سيغ دو غاسين اكس راه كونتيني، دونك هادي دو كلاس سي ان، دونك الشرط الاول محقق اف في دو كلاس سي ان. ثاني حاجه اسكي لي ستريكتومون مونوطون، كيما تشوف هنا لا ديريفي 1 سيغ دو غاسين اكس كيلكو سوا اكس ابارتيان 0 1، هادي ديما موجبه في بريم دو اكس، ديما موجبه كيلكو سوا اكس ابارتيان 0 1، حيت في لا ديريفي تنحيد لي بون تولي اوفير، دونك ديما موجبه. الوغ اف كي دايره ستريكتومون كرواسون، دونك تفيريفي هاد لي دو كونديسيون سا مارش. الوغ دابا غنبوزيو ايكغيك هي غاسين اكس، ولكن خاصني نكتبها بعدا هاد الشكل. الوغ الانتيغرال عندي هي 0 1 دي دو اكس نحطها هنايا، لا ديريفي ديال في بريم دو اكس شحال تساوي؟ في بريم دو اكس لقيت بان في بريم دو اكس هي 1 سيغ دو غاسين اكس، حيت في دو اكس هي جذر اكس، لا ديريفي ديالها هي 1 سيغ دو غاسين اكس ها هي. الوغ هادي لا ديريفي اش كان عندي انا؟ كانت عندي واحد زائد غاسين اكس قسمت على جوج فوا جذر غاسين اكس، دونك غنضرب في 2 فوا غاسين اكس سا مارش. الوغ تنجي هنا دابا غندير اون بوز ايكغيك دابخي الكورة اش تقولك ايكغيك هي في دو اكس، ايكغيك في دو اكس هي غاسين اكس، دونك نبوز ايكغيك هي غاسين اكس. هادي اول ايطاب مهمة. ثاني ايطاب مهمة تنجي هنا ندير دي دو ايكغيك، نوريكم هنا هنايا الا قلتلك دي دو ايكغيك ما بلاتي، الا قلتلك ايكغيك بريم شنو هي دي دو ايكغيك سيغ دي دو اكس، دونك شو كافي بان دي دو ايكغيك شحال تساوي؟ دي دو ايكغيك سينو غيان كو اشنو هي ايكغيك بريم فوا دي دو اكس، هي ايكغيك بريم فوا دي دو اكس، دونك دي دو ايكغيك شحال تساوي؟ تنحط دي دو اكس هنا ايكغيك بريم، ايكغيك بريم هي جذر اكس بريم، ديريفي ديال غاسين اكس شناهي؟ هي 1 سيغ دو غاسين اكس. هادي ليطاب الثانية مهمة. عندي لي بون غنزيد ليطاب الثالثة، اكس باغي من 0 جيسكا 1 سا امبليك بان ايكغيك غتباغي من 0 غاسين 0 هي 0 جيسكا 1 غاسين 1 هي 1. علاش درت هادشي؟ علاش درت لامبليكاسيون هنايا؟ حيت في دو كلاس سي ان ستريكشن مونوطون، دونك ستين بيجيكسيون، كانت بيجيكسيون دونك هنا كاين تقابل من هنا وهنا، دونك الكاردينال ديال هاد النومبر هي الكاردينال ديال هاد النومبر، دونك سا مارش. هادي تالت ايطاب مهمة ها هي. و تنجي تنكتب اي ان ديالي تتساوي
ندير هي الانتيغرال إيكغيك ميتو تفاري هي من 0 1 فين ما تبان ليا غاسين إكس نعوض بإيكغيك، دونك هي 2 إيكغيك سيغ 1 بليس إيكغيك، وهادي 1 سيغ 2 غاسين إكس دي دو إكس شناهي سي غيان كو دي دو إيكغيك. أول انتيغرال بلا انفراكسيون غنسميها ساهلة، دونك غادي نخرج ديك جوج برا، هي الانتيغرال ندخل 0 1 إيكغيك سيغ 1 بليس إيكغيك دي دو إيكغيك، وهذا ساهل. كي رايك غنزيد واحد نقص واحد، انا نقولك بان هاديك غنزيد واحد نقص واحد سا مارش، ولكن من جات راه جات غير ديفيزيون دو سا بار سا، نعرف بان إيكغيك لا سي جو ديفيز إيكغيك باغ إيكغيك بليس 1 غتعطيني هي واحد إيكغيك بليس 1 ناقص دونك 0 ناقص واحد. نعرف بان أ إلا قسمت على بي عطيني كيو إلو غاست ار، سا امبليك بان أ شحال تساوي هي بي فوا كي، بي فوا كي زائد ار، ولا امبليكا شنو ا سيغ بي، ا سيغ بي هي كي زائد ار سيغ بي. كيفاش دزت من هنا حتى لهنا قسمت على بي، كي راه يقولك خاص تكون بي ديفيرون دو زيرو، راه اصلا خاص تكون بي ديفيرون دو زيرو هنا باش نقسم عليها. دونك سا امبليكا شنو امبليك بان إيكغيك سير إيكغيك بليس 1 شحال تساوي، تساوي هي واحد ناقص واحد سيغ إيكغيك بليس سا مارش. غنجي نعوض هنا دونك اي 1 سا امبليك بان اي 1 شحال تساوي 2 l'intégral entre 0 1 de quoi y sur y plus 1 remplacé par هادي هاي y sur y plus 1 donc هي 1 moins 1 sur y plus 1 ديرو y ça marche. وهادي اش تساوي بريميتيف ديال واحد هي y دونك هي y ناقص 1 sur y plus 1 بريميتيف ديالها هي الالان، حتى ديريفيت y plus 1 تعطيني واحد، هادي الالان ديال البلاغه الصوري ديال y زائد واحد، و تندير هنا لي بورن اونتر 0 و 1 تنحسب هادي تلقاها إيكال هي 2 عامل لي واحد، تنجي نعوض واحد ونولو هنا واحد، تندير ناقص تنعوض بواحد تجيني الان 2 وما تنعوض 0 تجيني 0 ناقص الان واحد هي 0. دونك هادي هي سوليسيون. الوغ لانتيغرال تاني ديال كوسينيس غاسين اكس دي دو اكس كيكو سوا اكس بوزيتيف. الوغ اش تقولك لو تيوريم، تقولك خاصني نحاول نكتب هاد اف دو اكس دي دو اكس كوم لانتيغرال ديال جي ديال في دو اكس فوا في بريم دو اكس دي دو اكس، خاصني نستطيع نكتب اف دو اكس كوم هاد الشكل. سا مارش. هنا في هاد البدايه ديال لي زيكزيسيس يلاه تنتعلم في التيوريم تنحاول نكتب على هاد الشكل، اما من غادي نخدم بزاف ديال لي زيكزو اجوي ديريكتوم بلا ما نبقى ندير هادي ديريكتومون نعرف الشونجمون دو فاريابل نجي نعاودو ديريكتومون نخرج. هنا في البدايه خاصنا نديرو ابليكاسيون ديال الكور ونفهمو الكور اش يعني. دونك شوف خاصك لانتيغرال اف دو اكس كتبو على هاد الشكل. انا سيبوزون كون كان عندي غير هاد لانتيغرال كوسينيس اكس دي دو اكس، شنو هي البريميتيف ديال الكوسينيس؟ هي السينيس، دونك هادي هي السينيس دو اكس زائد كونستونت، دونك ساهله الانتيغرال. دونك المشكل فين عندي انا؟ عندي في الانتيغرال ديال كوسينيس غاسين اكس، هذا هو اللي خالق لي المشكل، هذا هو ديال الازعاج، هو غاسين اكس. ونجرب انا ناخد في دو اكس هي غاسين اكس، حيت قالك الجي ديال في دو اكس هي غاسين اكس. واش تستوفي ليا المعايير؟ واش دوز كلاس سي 1 و ستريكتوم مونوطون؟ في دو اكس يلاه بينتها في ليكزو اللي فات دابا كأن هادو كلاس سي 1 و ستريكتوم مونوطون، لقينا بان كرواسون، لقينا بان هادو كلاس سي 1 لقينا بان ستريكتوم مونوطون، دونك سا مارش. دونك مشي ناخدها هي، دونك في بريم اكس لا ديريفيتي اش غتعطيني؟ غتعطيني هي 1 سيغ 2 غاسين اكس كيكو سوا اكس بيريو ستريكتوم زيرو، سا مارش. دونك ها في بريم دو اكس ها هي، دونك خاصني غير نبينها في الانتيغرال ديالي انا. دونك غنجي للانتيغرال ديالي انا، الانتيغرال غنكتب دي دو اكس هنايا اش خاصني 1 سيغ 2 غاسين اكس، ها هي 1 سيغ 2 غاسين اكس، ما قسمت عليها نضرب بها هنايا 1 سيغ 2 غاسين اكس، ونكتب الكوسينيس اللي كان عندي كيما تتشوفو. ها هي في بريم دو اكس، ها هي في بريم دو اكس، وهادي هي الجي ديال في دو اكس، وفي دو اكس شناهي هي؟ في دو اكس هي غاسين اكس. صافي دابا الشونجمون دو فاريابل دابخي الكور بين ليا إيكغيك راه في دو اكس، دونك غندير اون بوز ساهل داكشي. إيكغيك اول ايطاب إيكغيك هي في دو اكس، في دو اكس هي غاسين اكس. ثاني ايطاب اش غندير؟ ندير ديف إيكغيك هنا تتساوي كيما قلت لكم، نحط هنا دي دو اكس باش ندير في غاسين اكس، دير في غاسين اكس 1 سيغ 2 غاسين اكس. ها هي هادي ثاني ايطاب مهمه. ثالث ايطاب لي بورن، ما عنديش لي بورن، دونك هنا تنقلب البريميتيف، يعني خاصني نستعمل الشونجمون دو فاريابل جوج مرات باش ندوز وباش نرجع. الوغ اي 2
شحال تساوي هي لانتيغرال فيما بان ليا غاسين اكس نعوضو بإيكغيك، دونك هي دو زيكغيك كوسينيس إيكغيك ان سيغ دو غاسين اكس دي دو اكس شناهي هي دي دو إيكغيك. هو هاد لانتيغرال اليوم باش نحسب هاد لانتيغرال صحيح انا دابا طحت في لانتيغرال ساهل، دونك هادي هي دو إيكغيك كوسينيس إيكغيك دي دو إيكغيك. الوغ دابا حيت من شغل فاريابل طاحت في لانتيغرال ساهل، دابا غنشوف لي ميثود اللي غيسلكوني. واش انا غندير لا ميثود دي كالكول ديريكت منسلكانيش، لا ميثود ديال لانتيغراسيون باغ بارتي ساهله، غندير لا ميثود ديال لانتيغراسيون باغ بارتي ويخرج ساهل. الوغ اي دو اكس عندي إيكغيك غنكتب اي دو إيكغيك، وهنايا في بريم دو إيكغيك تكافي عندنا شنو اي بريم دو إيكغيك تساوي و في دو إيكغيك تساوي دابخي البيس. اش غنحط سينوس كوسينوس هما الاخرين و بولينوميال الاولى غنحط إيكغيك نديريفيها تعطيني واحد، وهنا في بريم غنحط هي كوسينوس إيكغيك والكوسينوس بريميتيف ديالو هي سينوس إيكغيك دابخي السيركل اللي ما عاقاش على السيركل. هنا كاين الكوسينوس هنا كاين السينوس، هنا اون جينيرال تقدر تكتب اكس إيكغيك سين فاريابل ميات، وهنا موان كوسينوس كتب لي عجبك هي موان كوسينوس إيكغيك، وهنا موان سينوس إيكغيك. فهاد لو سونس بريميتيف وفي هاد لو سونس ديريفي. الوغ شدوا لك انتيغراسيون باغ بارتي هي دو فوا سا فوا سا ناقص سا فوا سا، دونك سا فوا سا هي إيكغيك سينوس إيكغيك ناقص من انتيغرال دو سا فوا سا هي سينوس إيكغيك دي دو إيكغيك. دونك شحال تساوي جوج إيكغيك سينوس إيكغيك ناقص بريميتيف ديال السينوس هي موان كوسينوس مع ناقص دونك زائد كوسينوس إيكغيك. باش نزيد واحد الكونستونت ها هي. الوغ مغنقولش هنا ساليت لا، خاصني نستعمل الشونجمون دو فاريابل جوج مرات، حيت عندي تنقلب على البريميتيف باش نتقلبش على اللير متنقلبش على المساحه. دونك باش دزت خاصني نرجع إيكغيك شناهي هي غاسين اكس، خاصني نرجع لغاسين اكس ديالي حيت باغي غاسين اكس إيكغيك هي غاسين اكس، دونك تتساوي هي دو فيما تبان ليا إيكغيك نردها لغاسين اكس غاسين اكس سينوس غاسين اكس زائد كوسينوس غاسين اكس زائد كونستونت. انا الانتيغرال ديالي خرج هادي اي دو. داكشي ساهل، خاصك تعرف الشونجمون دو فاريابل غتاخد